السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ورجعنا وياكم سلسلة التحديات الرمضانية. اليوم جايب لكم تحدي الحيوانات. شو تاشر عليه؟ لا. تحدي الحيوانات، عندنا مجموعة من الحيوانات ونختارها عن طريق هذا الصندوق الاسود، تمام؟ تدخل يدك من هنا، اقول لك اختار لي هذا الحيوان، هذا الحيوان اختار لي. خاب اختارك. وتختاره صحيح، تمام؟ تمام. 5 ب5، اللي يفوز يوصل ال5 هو الفايز، تمام؟ تمام. بقلة؟ لا تنسون. لا تنسون ال like، والتحدي الجاي شو تريد اصوره لكم؟ يلا كتبوا لنا وانطوا like حتى نبدا بالتحدي مال اليوم، تحدي الحيوانات كله صعب. هسه شو طلع لك؟ شو تقولون عبودي؟ عارف الحيوانات؟ ولك اغاوى ابو اغاوى. اوقف من ورا، خل اقول لك ايش تختار. اختار لي هذا القرد. اوقف. اريدك تختار لهذا القرد، تمام؟ شفتوا؟ خلي لك مكان، اوقف. يلا اختار لي اياه. ايه على كيفك. عبود يجيب القرد لو ما يجيبه؟ لا يا يقول هذا يلا عبود يجيبه لو ما يجيبه، شو تقول؟ وقف، لك خطوة واحدة، اذا سحت وطلع هذا اختيارك خطأ لو صح. اختيار منا منا. هذا شباب، لا. بابا زين تلمسني. لك بابا. انت تلمست الفحم؟ هم هسه خافوا من ايدي كذا. ساعدوني يا شباب. ايه يا عبود. عبود ايه. هذا الخير. صدق يا عبود. يا ابو سمار. عبود اختيار الصحيح. هسه انت واحد، تمام؟ هسه تشوف لك حيوان كل بي. اختار نمر. نمر؟ ايه. ارجع لي. نمر؟ لا، نمر؟ هو؟ ولك واحد. لازم تكون بيها وقت يعني. نمر. وشوف هذا يكون نمر. هذا ذيب. مسح كضيته ولا مو كضيته؟ ايه. آه. ولا. هسه ايش قد؟ 1-0؟ هسه 1-0 العبود. مسح كضيته مبين نمر، ايش مو هذا؟ ارجع لي ورا. اختار لي يا عبود، اختار لي غزاله. خزانة خزانة انا صياد وصادتني. اريدك تتلمس بابا المثال باع باع، اريدك تتلمس بين الغزالة، رقبتها طويلة، تتلمس بالرقبه. 1-0 لعبود. عبود اذا ما اختار يصير 1-0، واختار يصير 1-0. شو تقولون يجيبه؟ هذا قاعد بومه. غزالة غزالة غزالة. عندنا 0، اختار الغزالة اجابه صح. ويانا يسمونه عبود الديب. بس اختار لوحده وانا 2-0 بعد يكون ما لعب. عبود في على كيفك. اختار الدب. دبدوب دبدوب. دب؟ ايه. دب هو شلون صار؟ شو اسمه؟ متأكد دب؟ ايه دب. سمين يصير بسرعة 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 بسرعة. كنا دب. شنو هاي؟ يلا هسه. اختار دب. ولا كنا دب. وين راسي؟ وين؟ على راسي. والله كنا دب الدعمة هذا. هذا. 2-1. 2-1. اختاريت الاختيار الصحيح دب. 2-1. مصيرك. تمام؟ ارجع لي. اريدك تختار لي شنو هي؟ تختار لي جمل. ناقة. ناقة. يلا اختار لي ناقة. بعير ما تعرفه. ناقة ولا سيارة. هذا الناقة. هذا ناقة؟ شباب هذا ناقة؟ ايش قال لك انا عليه؟ هذا ناقة؟ ضربت الحصان. اختار لي بعير. بعير؟ اختار لي بعير. اختار بعير. يلا عيني وقت، عيني وقت، وقت للخمسة. واحد. لا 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 لا. للخمسة والله. واحد. ما يصير لا. اثنين. عبود لا ما يصير. شنو؟ ثلاثة. أربعة. أربعة. حياها. لا. لا. هسه العبود اوقف لي من هناك. اختار لي الديناصور. اختار لي الديناصور. والنتيجة 2-1. والنتيجة 2-1. اختار لي الديناصور. 3-1. عين انا هسه 3 وهو 1. على الوقت زياد. يلا. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. هم لك هم اختار لي بعير. عم بعير؟ هم اختار لي بعير. يلا بسرعة وقت. واحد. لا لا لا. اثنين. ثلاثة. بعير؟ أربعة. أربعة. 4:30. لا لا. 4:30 والله. 4. لا ماكو وقت زياد. يلا. اوقف. يلا لحق الخمسة. يلا عيني. هذا بعير يا ولد. لا لا ما يصير. والله. يلا 5. خلص الوقت. هو هذا. كل ساعة طلع لي نمر. يلا عيني. خل اختار لك شيء صعب. خل اختار لك شيء صعب. اختار لي الحصان الوحشي. حصان الوحشي. الحصان الوحشي. حصان الوحشي. ايه. حصان وحشي. حصان وحشي. هذا هو هذا عراقي. راوي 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 راوي. حصان الوحشي. هاي لا هاي غزاله. اوه. هذا دبدوب. اوه. لا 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 لا. هذا دبدوب. هذا شباب. هذا لا مو هو. لا مو هو. والله الدواب كل واحد 4 حيوانات. لا مو هو. يلا اختار الحصان الوحشي. وقت ما بقى شيء. صرت 8 ساعات تحسب لي. 1. آقا. 2. القوة المصرفية. 3. 4. زين تبي تمسح ها؟ لا لا. اليوم الدواسيك انا كلش دواسيك. عيدك طلع البعير يا جماعة، طلع البعير البعير. طلع البعير. هو انت يا حبيبي تشبه بعير. يلا. كذا كذا. يلا يلا. لا تحسب انا طلع وقت. 1 2 3 3 4 4 4 4 5. زياد خلص وقتك. لا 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 والله خلص. زياد خلص وقتك. زياد خلص وقتك. شوي. زياد خلص وقتك. اي غلط هذه واحد. زياد خلص وقتك. يلا. يلا. خلص وقتك زياد. هذا هو شنو كل حصان؟ والله عندك ساعة. تختار لي؟ ايش تختار لي يا عبود؟ يلا اختار البومه وانا ساعة ما طلعتها. ما دامك شوي ضعيف بالبومه. شنو؟ هاي تطير من ساعة. سمينه. هو يسمي القطيع البوم الفقر، البوم الفقر. حيا. كيف من يطلع حدا تحكم؟ شباب، هاي البومه والمتابعين اربعة شباب، اخر وحده، وخر وخر. يلا اخر عليه، يلا يلا اخر عليه عبود، اخر عليه، لا اقلب البعير. زياد، انت دواسيك هم طلع البعير، يلا يلا. المرة اجيبك، المرة اجيبك، المرة صدق اجيبك. عندك علاقة بالبعير؟ قتلتني بالبعير. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذا صار شيء لطشني مثلا. يلا. شنو؟ هسه أنا آخر وحدة. اذا تاخذها. آخر وحدة، أنت البيضة شقيقي. وقف انت، وخر وخر هيك، وخر، طلع لي نمر. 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 يا الله. اذا اخذها عبود يفوز. النمر بعيد هسه، بعيد عن النمر، بعيد عن النمر، بعيد عن النمر. شباب، هذا النمر والله ما عندي هذا أصلاً. قوة قوة يا عبود، النمر هذا شباب. اوه، طبعا حبايب، اليوم بالتحدي مال الحيوانات فاز حيوان. فاز عبود. انتظرونا بتحديات جاية رمضانيه، تحديات كلش حلوه، وكتبوا لنا بالتعليقات تردون اخليكم هنا حتى نصورها. تمام؟ يلا لا تنسوا الاعجاب، حكيم. like والاشتراك. وانتظرونا تحديات جاية. خاطر العريس، خاطر العريس.